طاوس شوفي اليوم غير بالعقل électricité. البارح حق وشاف la facture فيها 3 ملايين قريب تغشى لي في الارض. غادك يا اخي تخلولا يا اخي، مازلتي تشحي عليها. شنو هاد الطبيعة اللي فيك؟ خير قلت لك شحال من خطره بالك تخلي الراجل الدراهم يزيدوا عليه، انتما المشكلة. على بالك التما حيزيد عليك مرا ويتزوج عليك. ايه عندك الحق، سقسيني انا على الرجال. انت غير حبسي، سقسيك على حاجة واحدة. ايه سقسي. سقسي راكي تجيبها معاك دراهم. على خاطر la maison ne fait pas de crédit. ما تخلقيش روحك madame، de toute façon les produits اللي عندنا كامل رخاص. Et en plus حتخرجي من عندنا منا كي العذرة. الله الله. Belle regarde شتي شوي خلاص. الله يبارك. روحي غلقي تواقي انت نسيتيهم ليك. الله.